fucking drunk. بسم الله الرحمن الرحيم. فضلا وليس أمرا، ادعمني بلايك واشترك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد. أعراض السحر للرجال والنساء. 1. صداع متكرر وتساقط مستمر للشعر بدون أسباب. يشعر المصاب بالسحر بغرابة في هذا، ولا يجد تفسير منطقي لما يحدث له، ولا يصل في ذهنه على الإطلاق أنه مصاب بسحر، وينسب كل ما يحدث له إلى أشياء أخرى حتى يخفف على نفسه المشكلة. 2. وجود بقع زرقاء أو حمراء أو سوداء أو خرابيش أو هرش أو حكة بالجسد. 3. اشتهاء الرغبات أو انعدامها، وهي إما الشعور بالرغبة الشديدة بفعل شيء ما أو انعدام هذه الرغبة تماما. 4. عدم انتظام الدورة الشهرية أو تعب بالمعدة، أو وجود دم داكن بالدورة ورائحة كريهة، ووجود إفرازات بشكل متكرر للنساء. 5. ضيق الصدر، وهو الشعور بشكل فجائي بشيء من الضيق بدون أي مقدمات، حتى أنك لم تستطيع تفسير ذلك، وهذا الشعور لا يدوم معك طويلا. 6. العزلة، وهو حب الانطواء وعدم الرغبة في التعامل مع الناس. 7. تعب الظهر والمفاصل، ويحدث هذا التعب بدون أي سبب أو أي مقدمات. 9. رؤية أحلام غريبة وبشعة، ويصل الأمر بالشخص إلى الخوف من النوم لأنه يمثل له الإزعاج على عكس الشخص الطبيعي. 10. وقف الحال، أو بمعنى أصح عدم التوفيق في أي شيء يقبل عليه هذا الشخص، ويظهر هذا عندما يتعامل مع مديره بالعمل، أو إذا كان هذا الشخص يمارس عمل حر فيلاحظ الشخص تعقد الأمور بدون أسباب. 11. الخلافات المستمرة مع أقرب الناس. 12. ترك العبادات وانعدام الرغبة في التقرب إلى الله. 13. الخمول والإرهاق، وهو الرغبة الشديدة بفعل شيء ما، ولكن ينتاب الشخص للكسل الشديد وعدم توفر الطاقة لفعل ذلك. 14. عدم إتمام الخطوبة أو الزواج، ويظهر دور السحر في خلق المشاكل بدون أسباب، بالرغم من السعي إلى حل هذه المشاكل، وكلما رغبت الأطراف في إيجاد حل تزداد تعقيد. 15. الطلاق بدون أسباب، وينتج الطلاق عند خلق المشاكل بين الزوجين لأسباب تافهة، وكلما أخمدت المشكلة تزداد تعقيد، وتستمر هذه المشاكل حتى تصل إلى الطلاق. 16. وجود أمراض ليس لها علاج لدى الأطباء. 17. تأخر الإنجاب أو عدم الإنجاب. 18. عدم القدرة على التركيز والشعور بالتشتت. 19. النسيان المستمر، ولا يقتصر الأمر على نسيان الأشياء الغير ضرورية، ولكن يصل الأمر إلى نسيان أشياء يندهش الشخص نفسه أنه نسيها. نصائح لعدم الإصابة بسحر. 1. التقرب إلى الله عز وجل، وأن تكون على يقين أنه لا يصيبك خيرا أو شر إلا بإذن الله. 2. الالتزام بقراءة أذكار الصباح والمساء. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية الفيديو. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.